الله يرحمك، الله يرحمك، الله يرحمك. كتيبة راه مسقمه، والله لا كتيبة راه مسقمه. الله اكبر. انا مرتي مسكينه، انا مرتي. جابو جاري مالك؟ شاك يا خويا، شاك يا حبيبي، اقول خوك. شنو غادي نقول لك اصاحبي؟ قول لي. مرتي مالها؟ عمرها ما شربت من السباله. ايوا. عطيتها كاس تاع ما بالسباله، قلت لها كي شربي. ايوا. لقات مولاها. الله اكبر. لقات مولاها وماتت، ماتت قدامي. هذه وين تا؟ يضرب ما عندي الساعة. ابويا خويا، استغفر الله. الله يصبرك اخويا، الله يصبرك ازغوط خويا، الله يصبرك. سبالة هرستها. اهلي زغبوط. سبالة هرستها رجل مرتي. صاي هذا امر الله زغبوط، كيف باغي دير؟ هذا ربي خويا، هذا ربي. غادي توحشني مرتي، غادي توحشني. زغبوط اعطيني غير دقيقة دوك نجي عندك حمشوي. هاي هاي انا مريضه، انا مريضه وكرهت، كرهت كل شيء، كرهت الدنيا، كرهتها الدنيا، كرهتها. المرض واعر، المرض واعر، كرهت صاي. امي شوف عمري، امي شوف واه راجلي العزيز. قولي والله نقول الحق. والله نقول الحق، انا مريض، انا بوحدك كيف تقول لي انا صح. قولي والله نقول الصح. واه نقول الصح يا سيدي. تبغيني ولا تكرهيني؟ كيف انا معاه وتا هو عينيا وتا كل شيء. صح. وتا بويا وتا ما. كنقول لك حاجة. واه. تعرفيني؟ علاش انا مضاري طيح على كلمتك؟ الله يطول عمرك ان شاء الله. اي هاك شربي هذه الكاس تاع الماء. بصح راني شاربه. شدي زيني نيتك. وهذا من جبتها؟ شدي قبل اشربي. صح. بسم الله. يا عيانه. سقسيتينيش هذا الماء تاعش. قال نشرب شوية ونقول لها عمري على بالي. يا تاع شكي تحسي؟ هذا الماء تاعش. هذا الماء عمري تاع السباله.